الحمد لله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، والصلاة والسلام في السماء بأحمد وفي الأرض بأبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله وأصحابه وأهل بيته إلى الأبد. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كنت مولاه فعلي مولاه. صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم. ومن مذهبي حب النبي وآله وأصحابه ومن مذهبي حب النبي وآله وأصحابه، وللناس فيما يعشقون مذاهب. حضرة رئيس الحفلة الميمونة وأساتذتي الأجلة وإخوتي الأعزة والضيوف الأكارم، قبل كل شيء أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن من حسن حظي أن قمت أمامكم لإلقاء بعض كلمات، بل أنا أقول أنا لست بشيء إلا هذه خطبتي من بركات فضيلة الشيخ متكلم الإسلام إلياس غمان حفظه الله. وأريد أن أخطب أمام حضراتكم حول فضيلة سيدنا علي رضي الله عنه. إخوتي في الله وأساتذتي الأجلة، إنه علي رجل الخطوب والكروب، في كل ميدان له بصمات واضحة وسمات بارزة وأياد سابغة، فعند النزال تجده بطلا شامخا، وعند المقال تجده خطيبا مسقعا، وعند القضاء تجده قويا عادلا، وفي وضح النهار تجده ذاكرا صائما، وفي ظلم الليل تجده قانتا عابدا، فرضي الله عنه وارضاه. أحبتي الأكارم، إنه رضي الله عنه ولد قبل البعثة ب10 سنين. وقال الحاكم: قد تواترت الأخبار أن فاطمة بنت أسد ولدت أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه في جوف الكعبة. وقد امتاز سيدنا علي رضي الله عنه بأمور، منها أنه ربيب بيت النبوة، وقد تربى في بيت النبي صلى الله عليه وسلم وتعلم منه أخلاقا فاضلة والسجايا الحميدة، وأنه سحر رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلوا على حبيبنا. وأبو سبطين عن الحسن والحسين، وأول هاشمي ولد بين هاشميين، وأول الخليفة من هاشم، وأحد العشرة المبشرة في الجنة، وأحد الستة أصحاب الذين يتوفى عنهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو عنهم راضٍ، وأحد الخلفاء الراشدين، وأحد الربانيين والشجعان المشهورين والزهاد المذكورين، وأحد السابقين إلى الإسلام ولم يسجد لصنم قط، وبات ليلة على فراشه صلى الله عليه وسلم، وخلفه بمكة ليرد الودائع التي كانت عنده، وبايعه على الموت، وشهد معه مشاهده كلها، وأبلى فيها بلاء حسنا، وشهد وقعة أحد، وكان يحمل رأية رسول الله صلى الله عليه وسلم العظمى في القتال، فيقدم بها في بحر العدو، وكان من أشجع الناس، لم يبارز أحدا إلا قتله. وسار لما ولي الخلافة بسيرة أبي بكر وعمر رضي الله عنهما، ففي القسم والتسوية بين الناس،
وكان يكنس بيت المال ويسلف فيه ويقول: يا دنيا غري غيري، يا دنيا غري غيري، ولم يخص بالولايات إلا أهل الديانات. أحبتي الأكارم وإخوتي الأعزة، يكفي لسيدنا علي رضي الله عنه قول نبينا صلى الله عليه وسلم له في يوم غدير خم، حين اشتكى بعض الناس منه وأتبوا عليه أمورا حدثت منه بأرض اليمن، حين بعثه النبي صلى الله عليه وسلم إليها داعيا إلى الإسلام، وكان رأيه فيها هو الصواب. فلما وصل النبي صلى الله عليه وسلم إلى غدير خم، وهو موضع بين مكة والمدينة، ختم النبي صلى الله عليه وسلم في الناس وقال فيما قال: من كنت مولاه فعلي مولاه. وها أحبتي الأكارم، كان سعد بن وقاص رضي الله عنه يقول: لقد كانت لعلي خصال لأن تكون لي واحدة منها أحب إلي من الدنيا وما فيها. غزا رسول الله صلى الله عليه وسلم تبوكا، فقال له سيدنا علي رضي الله عنه: تخلفني؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يا ابن أبي طالب، أما ترضى أن تكون مني بمنزلة هارون من موسى؟ فيقول سعد بن وقاص رضي الله عنه: فلأن تكون هذه لي أحب إلي من الدنيا وما فيها. وأخرج الناس من المسجد وترك عليا فيه. وأنا أكتفي بهذا وأشكركم لاستماعكم جميعا. السلام عليكم ورحمة الله.